خواتاتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien، تكونوا لاباس. حنخليكم هنايا la barre تاع les questions، سالوني واش حبيتو. À part ça نروحو نحكي لكم على زوج حاجات importantes. Coucou صحاباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien، تكونوا لاباس. حنخليكم هنايا la barre تاع les questions، سالوني واش حبيتو. À part ça نروحو نحكي لكم على زوج حاجات importantes. À part ça حبيت نهضر لكم على واحد الانسان اللي الاغلبية منا نسحقوها في حياتنا، surtout les créatrices اللي عندهم les pages. اي انسان راهو investi في ال social media ولا عنده compte فيه اكثر من 10K يسحق هذا الانسان، ولا même فوق 5K يسحقوا، واسمو كايدو. هدايا هذا راح لك ال compte يرجحوا لك، désactivé لك يرجحوا لك، عندك مشكل في l'email يحلوه لك، حبيتي ديري sponsorisé يدير لك، طلعي les abonnés يطلع لك. هذه هي خدمته، ال social media. هو هدايا directeur تاع ال social media. دوك سحقيتي اي حاجة في ال social media دخلي هنايا، روحي ديري له abonner، contactez، يعاونك يعاونك، ماشي بطل، راكم تعرفوا خدمتو. Voilà، un service est égal un service. هذه هي. نخليكم le compte تاعو هنايا، روحوا كامل عنده abonnez. وكاين بزاف les influenceurs ولا les célèbres في le monde entier، ماشي غير في الجزائر، كاين بزاف في الوطن العربي من ومن راحوا لهم les comptes ديالهم ورجعهم لهم. تسمى اذا عندك اي مشكل روحوا contactez وه، راح يعاونكم باذن الله، راح يعاونكم. À part ça راح نحكي لكم، à part ça صحاباتي حبيت نحكي لكم على le voyage organisé تاع دبي. حبيت نقول لكم بلي قعدوا quelques places و jeudi هذا يتغلقوا les réservations. Donc حبيبتي اذا راكي حابة تروحي تحوسي، تنحي على خاطرك، تجوزي نتيا و ton mari ولا نتيا وولادك، نتيا وصحاباتك، des vacances de luxe à Dubaï، انا j'ai trop hâte. تقدري تجي معنا، رانا رايحين le 19. انا personnellement رايحة le 19 ان شاء الله مع ma petite famille. اذا حبيتي تجي معنا مرحبا بك، تقدري تعيطي في هذا ال numéro téléphone ولا تدخلي الانستغرام تاع Our Trip ت contacter هم. Même عندهم des voyages organisés la Turquie، عندهم la Tunisie، surtout تونس راهي باطل عندهم، راهي je pense 2 ملايين و600 ولا 2 ملايين وحاجه. اللي راهم حابين يروحوا لتونس في ال réveillon عندهم programme بزاف شباب. اللي راهم حابين يروحوا لدبي soit le 19 ولا le 30 في ال réveillon ولا في جانفي، ولا حبوا يروحوا la Malaisie، عندهم des programmes يهبلوا. ادخلوا هنايا ديروا لهم abonner pour avoir les nouveautés. Donc قلت لكم صحاباتي قعدوا quelques places، donc si vous voulez réserver عيطوا لهم في numéro téléphone، contactez وهم sur انستغرام، يعطوكم كامل les détails et tout. Même اللي حبوا يشرو des billets d'avion وحدهم ولا حبوا يدير réserver juste l'hôtel، حبيتي راكي في دبي وحبيتي ديري des activités، عندهم كلش كامل les services، ماشي غير في دبي، في la Turquie، la Malaisie، la Tunisie، partout partout. دخلوا الانستغرام تاعهم ضربوا طله، c'est parmi les agences de voyage confiance اللي نعرفهم واللي عندهم des programmes يهبلوا de luxe، de qualité، تاني ب très très bon prix. حبيت ندير لكم un petit rappel على le prix برك تاع le voyage تاع دبي. هو à la base كان يدير 23 مليون، ب la promo تاعي moins 5000 دينار ولا يدير 22 مليون و 500. تروحوا في طيارة مع الاماراتية، اوتيل 4 étoiles، عندكم تاني city tour، عندكم un guide touristique selon كامل le voyage تاعكم، عندكم تاني الفيزا. Les copines، رحت اليوم عند واحد la boutique جاية في شراقه، bon عندهم partout، واسمها صبايا. شريت من عندهم عبايات، جبت une robe ثاني، عندي عرس. دوك نحطها لكم هنايا، شوفوها، شوفوا واش عندهم، c'est incroyable. انا j'étais choquée، جابوا واحد les robes يا البنات، واحد العبايات يهبلوا يهبلوا. شوفوا هاد la story. Alors نبدا لكم ب les robes. اللي راهم en promo. Alors هادوما كامل les robes اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا راهم برومو 10000 دينار، d'accord. هاد le côté et هاد le côté من هنايا راهم 18 en promo. تاني كاين une grande variété تاع les robes، donc لازم تجو تشوفوا تقيسوا. En fait جاي في شراقه، دوك نوريكم l'emplacement ديالو. J'adore، حبيتها هديه، style تاعها بزاف شباب. شوفوا من الفوق، j'adore même les couleurs تاعهم. عندكم une grande variété البنات، عندكم le choix، les tailles. هذه تام بزاف شابه. شوفوا لي هديه aussi. Alors هادو ما قلت لكم راهم en promo، il suffit تجوزو تقيسو تشوفوهم. Les filles، شوفوا لي هادي noire شحال شابه، هادي تاني بزاف شابه. شوفوا هادي، عندكم vraiment le choix. لا عندهم قريب عراس تاع la famille ديالهم ولا، شوفوا لي هاد ال rouge، imaginez هادي 18000، franchement c'est génial. شوفوا même هادي شابه، هادي ال rose. لازم تجو تقيسو تشوفوا، sûr يعجبوكم des modèles، surtout اللي عندها عرس ختها راهو قريب et tout. Et دوك نوريكم اللي ما راهمش en promo، des nouvelles، ودوك نوريكم les nouvelles collections اللي جابوهم، vraiment un coup de cœur. Alors نبدا لكم بهاد le côté. En fait تقدروا تدخلوا la page تشوفوهم portés، mais انا نوريكم à peu près برك. شوفوا لي هادية، je sais pas est-ce que تبان لكم bien ولا لا لا. شوفوا هاد la bleue تانيت، les manches تاعهم modernes. شوفوا هادي cute بزاف شابه، la violet هادي ثاني بزاف شابه. قالوا لكم chaque modèle فيه les couleurs ديالو، les tailles ديالو. دوك نوريكم من هاد le côté تاع واش عندهم، ودوك نلحقوا la partie préférée عندي وهي العبايات. دوك نوريكم منا واش عندكم robes، après نديكم تشوفوا العبايات. Partie اللي نحبها هي تاع العبايات. شوفوا لي les modèles اللي عندهم les filles بزاف شابين. Alors عندي عباية من عندهم، شوفوا لي les modèles اللي تاع الابيض، لا هي حبه الازرق. روحي وريتهم. شوفوا هذه بزاف شابه ثاني، كاين في ال marron، عندهم une grande variété تاع les couleurs، bleu، noir. هادوما هذه كان une nouvelle collection، ياك ما لقيتهاش la dernière fois. اليوم دايا جبناها. Parfait. مازال كاين quelques modèles installés. I'm in love. بزاف شابه هذه، شوفي هذه. Alors صحاباتي، قلت نقيس لكم quelques modèles باش تشوفوا les عباية كيفاش يجيو. هما يجوا c'est des tailles standard، enfin فيهم كاين اللي فيهم les tailles، mais هادوما يجوا بزاف بزاف شابين. شوفوا لي les détails هنايا يهبلوا، un coup de cœur en دبي. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자, 자꾸 가슴이 시려서 잊혀지길. شوفوا من الاخر، راكم حابين تذوقوا des plats asiatiques، soit des nouilles، soit des raviolis، soit des sushis، un très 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 bon plan. سمحوا لي، الماتش ويلعب. بنو بنو بنو.